للاسف بعد ما وجعني هذا اللاعب واني مصنف على ال top، طبعا ما شالني، وقعني knock. قلت له عوفني لان انا مصنف واريد، يعني ما اريد اخسر النقاط، لان بعد 71 عدد مو قليل من الاشخاص بال game. المهم قلت له، قال روح ريب، مو مشكله. بعد ما رحت ريبت، قلت له okay، لا تلحقني، خلنا نريب ونتواجه، نعيد المواجهه. هنا انا قاعد اريب، هنا كملت ال revive، هنا سمع صوت. اول ما سمع صوت قلت خليني اقوم اشيله، انتظر، قلت خليه راح يبوش لي، لان هم اثنين واني ما اريد اخسر نقاط. نايش، صاحبي شاله، ظل واحد من عندهم. اول ما push دمجته، وما ادري شلون، يعني شلون دمجني ورا cover، خلى دمي يعني نقطة درع وخوذه ماكو. هنا قلت خل اسحبه، لان بالسحب انا اكسب ال fight دائما، ما اعرف ليش. المهم لان انا لاعب قوي طبعا. هي هاي نايم من نايبه يكت عليه، شلت وقته. هنا قبل هو تفنش knock finish، ما اعرف انا اول مرة توقعت تتفنش knock finish. طبعا هو تفنش لان كان عنده روحه وينتظر صاحبه يرجع من ال revive. طبعا اجى عالج لان سمع الصوت. اول ما سمع الصوت هنا بشيت، شلته الاول من جماعته. قلت خلينا نفنش، نكسب kill، يفيدني ال kill احسن من ماكو. المهم صرت الثاني peek، بيكت له، ما طلع. قلت ما اريد اخسر ال fight، خلا دمجه، احاول اسحبهم. من سحبته من اليمين على اليسار ما طلع، دمجته. عندي صاحبي، قلت لصاحبي انت push قدامي وما عليك، اذا وقعك انا بشيلهم. صاحبي push عليهم. اول ما push ما اندل مكانهم. المهم صاحبي وقع واحد من عندهم، الثاني وقع. انا طلعت شلت، كسبت ال fight بسهوله. واسمعوا ايش قال لي. Awesome. عاش عاش.